مش انت لوحدك اللي بتحاول تفهم الامراض النفسية بطريقة منطقية. كلنا بنحاول نفهم الامراض النفسية ونحاول نوجد لها تفسير منطقي. ده حتى الباحثين وعلماء النفس كانوا بيحاولوا يوجدوا تفسير منطقي لفهم الامراض النفسية. لكن هل يا ترى قدروا يوصلوا للفهم ده ولا ما يدروش؟ ده اللي احنا هنشوفه في الفيديو. تابعوا معايا. أهلا وسهلا بكل مستمعين برنامج الكبسولة. النهاردة في حلقة جديدة من برنامج الكبسولة هنتكلم عن كتاب اسمه فهم الأمراض النفسية منطقيا لعالم الأعصاب دين برنايت. الكتاب من إصدار عصير الكتب لسنة 2022 ومن ترجمة عيسى عبد الله. احنا كنا عرضنا في حلقات سابقة كتابين لنفس المؤلف، وهما كتاب المخ السعيد وكتاب المخ الأبلة، ولو تحب ترجع ليهم هتلاقيهم موجودين عندك في أول كومنت. في البداية الكاتب بيتكلم عن مشكلات تشخيص المرض النفسي أو الاضطراب النفسي زي ما بيحب يوصفه، وطرق العلاج وأيهما أصح. العلاج المعرفي السلوكي اللي بيتبعه الأخصائي النفسي وهو إنه يسمع المريض ويحاول يغير في طريقة تفكيره ومحاولة التكيف مع المشكلات والصراعات المحيطة بيه، ولا نتبع النموذج البيولوجي النفسي الاجتماعي وندي للمريض مضادات اكتئاب ومهدئات وغيرها من الأدوية، ولا ممكن النموذجين يكملوا بعض. الكاتب بيقول إن طول الوقت المشاجرات دي موجودة بين المتخصصين في التشخيص وطرق العلاج، وده كمان بيفكرني بكتاب تاريخ الجنون في العصر الكلاسيكي لميشيل فوكو، كنا عرضناه قبل كده في برنامج الكبسولة، وبرضه كانت مشكلتهم التشخيص وطرق العلاج، لكن بدأت بطرق بدائية واتطورت مع الزمن. من اللافت للانتباه إن الأطباء والمتخصصين قدروا يوصلوا إن مشاعر وأفكار وتصورات وذكريات ومعتقدات الإنسان بتمثل حوالي 10% من تشكيل صحته النفسية، و90% هي نتاج سلوكيات المجتمع المحيط وردود الأفعال والصراعات اللي بيتعرض ليها. الإنسان زي ما بيقول الكاتب مركب من جوانب نفسية وعقلية ووجدانية وغريزية، والتركيبة دي بيتفرد بيها عن غيره من الكائنات، وده خلاه يواجه مشكلات وصراعات عديدة بتؤثر على حالته النفسية. خلينا كمان نأكد على إن مهما تشابهت الأعراض مش بالضرورة تتشابه طرق العلاج، وده لأن كل واحد فينا مخه مختلف عن الآخر من حيث عدد النواقل العصبية ونسبة الهرمونات وغيرها من الاختلافات. طيب، كيف يعمل المخ؟ المخ مكون من العديد من الخلايا العصبية والخلايا الداعمة، لكن الكاتب ركز على دور الخلايا العصبية وكيف تعمل، فقال إن الخلايا العصبية تتواصل مع بعضها عن طريق النواقل العصبية، وهي عبارة عن مركبات كيميائية وهرمونات، وده بيفسر لنا إزاي قدر الأطباء علاج بعض الحالات المرضية عن طريق إعطائهم بعض المركبات الكيميائية اللي بتتشابه مع مركبات المخ. فممكن يكون سبب المرض النفسي ناتج عن نقص بعض النواقل العصبية، وده بيأثر على عمل المخ. طبعا في عوامل وراثية بتشارك بشكل كبير في المشكلات النفسية لأنها بتأثر على عمل المخ، وممكن يكون القلق والاكتئاب والإدمان نتاج مشكلات وراثية، لكن برضو مفيش في المخ أجزاء مسؤولة عن مشاكلنا النفسية والعقلية. ولو جينا نتكلم مثلا عن الاكتئاب هنقول إن حالة مستعصية بيعاني منها أغلب الناس، بس الاكتئاب اللي بيقصده الكاتب هو مش مجرد مزاج سيء، إنما هو حالة نفسية متعبة ومنهكة ومستعصية بتخلي الإنسان يفتقر لأي دافع أو طاقة لعمل أي شيء. نقدر نقول إنه حالة حزن وفقدان قوي في الرغبة بالاستمتاع بالحياة وبدون سبب واضح ومنطقي، وده بيخليه غير مهتم بالتجربة والتعلم أو إنه يعمل أي حاجة ممكن تسعده، وطول الوقت بيكون مريض الاكتئاب حاسس بالذنب وفاقد الثقة في نفسه وبيفكر في الانتحار، ومع كل ده مش بيعرف ينام كويس ولا بيعرف يفكر بشكل سليم. ما طبعا، وممكن يكون مرض الاكتئاب نتاج خلل في توازن كيمياء المخ، وده اللي احنا كنا لسه بنتكلم عنه من شوية، طبقا لفرضية اسمها أحادي الأمين. احنا مخنا بيتكون من 100 مليار خلية عصبية مسؤولة عن المشاعر واللغة والتخيل ووظائف تانية كتير، والتواصل بين الخلايا زي ما قلنا قبل كده بيكون عن طريق النواقل العصبية، وبسبب قلة وجود النواقل العصبية دي اللي هي أحادي الأمين بيحصل اكتئاب. النظرية التانية هي المرونة العصبية، وهي قدرة المخ على التكيف، ولما بتقل المرونة عند بعض الناس بيحصل لهم حالة اكتئاب.
أما القلق فله جانبين، الجانب الأولاني هو جانب إيجابي، وده اللي بيخلي الإنسان بيتطور وبيتعلم وبيحط خطط وحلول لأزمات محتملة والاستعداد للدفاع عن النفس. لكن في قلق تاني هو خوف من أشياء مفيش منها خوف أصلا، وده اللي بيشكل العديد من المشكلات النفسية زي الفوبيا مثلا. وفي أنواع من الخوف والقلق زي حالة اضطراب القلق المعمم اللي ممكن تحرم صاحبها من الاستمتاع بالحياة وتحرمه حتى من النوم، وبتعمل له تصارع في عضلات القلب وتعرق وعدم القدرة على إيقاف حالة التوتر. وإن كان الاكتئاب ممكن ينتج بسبب نقص بعض النواقل العصبية وممكن يتحسن ببعض مضادات الاكتئاب، فالإدمان بيكون نتيجة إغراق المخ بالمواد المخدرة اللي بيحبها المخ وبتعيشه مشاعر وأحاسيس مختلفة، لأنها بتركز على منطقة مخية واحدة وهي مسار المكافأة اللي بتخلي المدمن يحس باللذة. المدمن ما بيقدرش يبطل مخدرات وما بيقدرش يقلل كميتها، لأنه لما بيبطلها أو بيقلل كميتها بيحس بحالة اضطراب نفسي شديد جدا، لأن الإدمان هو اضطراب نفسي شديد، وده بيأثر على سلوكياته، بتخليه عدواني لأبعد الحدود، وبتخليه يقدر المواقف بصورة غير طبيعية على عكس الشخص العادي. الكاتب قدر يحطنا قدام مشاكلنا النفسية والعقلية بطريقة سهلة ومبسطة، وإيه آخر ما توصل إليه العلم من فهم المشاكل النفسية اللي احنا بنتعرض ليها. لو عايز تعرف أكتر تقدر تقرأ الكتاب، ويا ريت تقرأ الكتاب. استنوني في حلقة جديدة من برنامج الكبسولة كل يوم جمعة الساعة 7:30 مساء. كان معاكم في الإعداد والتقديم والهندسة الإذاعية والإخراج كريم ماهر، ودمتم بخير.